عم نلعب ايرسوفت. راح تشوفوا كيف اللعبة راح تكون، وسوف ترون كيف تصوب كمان. يس، خليكم معنا. إننا نلعب ببجي حقيقية. نعمل لكم فتلة هلق في الملعب أو ساحة الحرب، خلينا نقول، وراح نبني بيوت لحتى نقدر نتخبى وراهم. شوفوا كيف الشاحنة منصابة كمان. يس، راح نفرجيكم الملعب تقريبا كله، وراح تشوفوا كيف الحماس في اللعبة راح بيكون. ايرسوفت عم نلعب على أرض الواقع، وأيضا مثل البابجي أو البوبجي. فيس، خليكن معنا أعزائي. هلا عم نبني البيوت عشان نتخبى وراهن. وهلا عم نبني كمان بيوت مشان نتخبى فيها. يس، هلا حاب المخزن. فرجيكم شوي شلون. وهلا بنجرب السلاح. ونعبي خرز من هون، بنعبي بساعة 300 خرزة. هيك ما خرطش. والغاز كمان بنعبيه في المخزن. يس، السلام عليكم، مرحبا أصدقائي الأعزاء. أنا هون وهلق ملعب ايرسوفت على أرض الواقع. راح نوريكم شوي كيف راح نلعب.
اوه ماي جاد، تحاصرنا، اكلنا هوا. يس خالص انا غيره والله في الراس. اوه جوش تريف. الله اكبر ما هذا. اوه قدحونا. تخيلوا